بالنسبة لألقابه رضي الله عنه، له ألقاب كثيرة، فكان يلقب بالعتيق، وقد ورد بذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي لقبه بهذا اللقب، فقد قال في حديث: أنت عتيق الله من النار. فمن يومئذ سمي عتيقا، وقيل إنما سمي عتيقا لجمال وجهه رضي الله عنه وأرضاه. هذا كان لقبه الأول. وأما لقبه الثاني فهو الصديق الذي اشتهر به وسمي به وعرفه كل المسلمين بلقب الصديق رضي الله عنه. سبب هذه التسمية يرويها لنا سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه، فيقول: إن النبي صلى الله عليه وسلم صعد أحدا ومعه أبو بكر وعمر وعثمان، فوجف بهم، أي رجف بهم جبل أحد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. أثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق، وهذا يقصد بسيدنا أبو بكر رضي الله عنه، وشهيدان أي سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وسيدنا عثمان رضي الله عنهم أيضا، لأنهما استشهدا رضي الله عنهما. ولقب سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه أيضا بهذا اللقب لكثرة تصديقه للنبي صلى الله عليه وسلم. وفي هذا تروي سيدتنا أم المؤمنين السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها، فتقول: لما أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد الأقصى أصبح يتحدث الناس بذلك، يعني يتداولون فيما بينهم في مكة كيف يصدقون هذا الكلام أن النبي صلى الله عليه وسلم أسري به من مكة إلى بيت المقدس خلال ليلة ثم عاد، كيف يصدق هذا؟ فبدأ الناس يتحدثون فيما بينهم. تقول السيدة عائشة: أصبح الناس يتحدثون بذلك، فارتد ناس كانوا آمنوا به وصدقوه، وسعى رجال إلى أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه فقالوا: هل لك في صاحبك؟ أي بمعنى اسمع ما يقول صاحبك، يزعم أنه أسري به الليلة إلى بيت المقدس، يعني معقول أنه ذهب وعاد في هذه الليلة؟ وكانوا يذهبون إليها شهرا ويرجعون شهرا. فقال لهم: أو قد قال ذلك؟ فقالوا: نعم. قال: لئن قال ذلك فقد صدق. قالوا: أو تصدقه أنه ذهب الليلة إلى بيت المقدس وجاء قبل أن يصبح؟ فقال: نعم، إني لأصدقه فيما هو أبعد من ذلك، أصدقه بخبر السماء في غدوه أو روحه، يعني إذا كنت أصدقه في خبر السماء ففي خبر الأرض لا أصدقه رضي الله عنه. قال: فتقول السيدة عائشة رضي الله عنها: فلذلك سمي أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد.